ماما كي يدخل عليها سراق. إيه ذيك الكوزينة العزيزة. رفدي يدك وعطيني كاع شي عندك. ربي جابك وليدي، عطيني تشو ذاك ال télécommande وطفي الضوء. عرفتني شكون انا سراق. إيه على بالي، روح اقعد حدايا نتفرجوا شوية ونجمعوا ومن بعد سرق اللي بغيت. نسيت بها نقول لك، شت زبيده وك زوجت وليدها والله ما عرضتني، تخيل. قولي والله، كيف ما تعرضكش هذه يس؟ بصح انا الحماره كل ما دير عرس نروح ليها محمله كيما الحمار. اخر خطره في العرس تاع بنتها ديت لها service تاع فناجل ست كيسان شريتهم من السوق، وثاني عطيت لها 20,000 باه ما تكونش عايشه ما عندهاش الدراهم. شتي والله ما هي عقلية هذه. استنى، ما تروح حتى بلاصة، وقدامك الكاوكاو كول وانا نروح نطيب القهوة ومن بعد نتلاقاو ونجمعوا مليح. راني ناكل راني ناكل. شوفي انت يا روحي طيبي قهوة وانا نتفرج على la recette ومن بعد نحكي لك كيف طيبها. اما انا قلت لك اشرب اشرب القهوه، اشرب راك تبان قليل صحة. بصح راني شايفاتك وليدي، انت ماشي وليد فوزيه الحفافه؟ اه، تعرف اما جدك. لا لا لا، ما نسكنش انايا الا هنايا. شوفي هذا اعطيني كاش حاجة نسرقها خلينا نروح. والله ما تروح لبلاصه، تقعد تفطر معايا، انا والفتك وليدي. ما استانست غير شوية معايا نحكي لك شراه داير فيا وليدي ومرته، راهي محرحرتني راهي محرحرتني.